اخوان السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا نشرحوا الدوزيام تيب دو ديماراج دي موتور اسينكرون اللي هو ديماراج ايطوال تريونغل دو سونس دو مارش. غنشوفوا الشيما دو بويسونس والشيما دو كوموند. بالنسبه للشيما دو بويسونس كيف ما شفنا في الحلقه اللي فات، الشيما دو بويسونس ديال ديماراج ايطوال تريونغل ان سونس دو مارش هي هذه. عندنا كا ام 1 غتكسيتا لو موتور غادي يعني يخدم اون ايطوال، من بعد واحد اون طومبوريزاسيون غيخدم اون تريونغل. دابا في هذه الحاله هذه غنزيدو كونتاكتور واحد اخر، هذا لو كونتاكتور واحد اخر باش لو موتور يدور في لو سونس انفيرس. كيف ما شفنا في الحلقه اللي فات، ديماراج دي موتور اسينكرون ديريكت دو سونس دو مارش، باش نزيد اون كونتاكتور واحد اخر بالنسبه لو سونس انفيرس، الطريقه انه كنقلبو دو فاز. في هذه الحاله هذه مثلا غنقلبو L2 مع L3، دونك نزيد واحد لو كونتاكتور واحد اخر اللي هو KM2 وغادي نقلبو دو فاز. غنخلي لا فاز الاول هو هذا داكوغ، وهاد جوج غادي نقلبوهم. هاد الثاني غنديه للثالث والثالث غادي نديه الثاني. بطبيعه الحال هنا ما ننساوش الفروياج بين لي دو كونتاكتور. ما يمكنش ان موتور يعني يكون اون روتاسيون في لو سونس ديريكت اي لو سونس انفيرس او ميم طون. نشرحوا هاد الشيما دو بويسونس بالنسبه لي ايطوال تريونغل في لو سونس انفيرس. دابا بالنسبه لو سونس انفيرس ملي غيكسيتي كا ام 2 باش لو موتور يدور في لو سونس انفيرس، غيدير نفس الطريقه بالنسبه لو سونس ديريكت. غيكسيتا كا ام 2 غيخدم لو موتور غيخدم اون ايطوال، من بعد اون طومبوريزاسيون غيخدم اون تريونغل. هاد لي جوج لي كونتاكتور غادي يتزادوا لينا، غادي نديرو كا ام 3 بالنسبه لايطوال، وهنا كا ام 4 بالنسبه للتريونغل. نعاودو الا تيكسيتا كا ام 1 لو موتور غيخدم اون ايطوال، بعد اون طومبوريزاسيون غيكسيتا كا ام 3 باش يخدم اون ايطوال، من بعد اون طومبوريزاسيون غيخدم اون تريونغل. هذا في لو سونس ديريكت. في لو سونس انفيرس ملي ناريتيو لو موتور غنكسيتيو كا ام 2 لو موتور غيخدم اون ايطوال، ومن بعد اون طومبوريزاسيون غيخدم اون تريونغل. هذه بالنسبه للشيما دو بويسونس. نشوفو الشيما دو كوموند. ناخدو كونتاكت نورمالمون فيرمي ديال غولي تيرميك، بوطون داري S0 باغ اكزومبل، وهنايا غناخدو S1 بوطون مارش. هنايا لا بوبين ديال لو كونتاكتور KM1. هنا كونتاكت نورمالمون اوفير ديال KM1. هنا باش نشرح هادي ومن بعد نكملو، من ابوي على اس على ليمونطاسيون دايزه لا بوبين ديال KM1 غيتسد هاد لو كونتاكت، و لو كونتاكتور KM1 غيتيكسيتا. دونك بقى لينا في لو سونس انفيرس هنا KM1 السونس دابا انفيرس. غنزيدو بطبيعة الحال اون بوطون بوسور وحدة أخرى S2. هادي بالنسبة للسونس انفيرس اللي هو لو كونتاكتور KM2. هنا غنزيدو كونتاكت نورمالمون اوفير ديال KM2. نشرحو دابا هاد الشيما هادي، من بعد نكملو بالنسبة لإيطوال تريونغل. من أبوي على S2 هاد لا بوبينا تيكسيتا تسد لو كونتاكتور تيكسيتا ويخدم في السونس انفيرس. دابا لو بروبليم حيت ميمكنش حنا نخدمو بهاد الشيما هادي. علاش؟ لأنه كيف ما قلنا من قبل لو موتور ميمكنش يديماري في لو سونس ديريكت في لو سونس انفيرس، دونك خاصنا نزيدو هنا الفروياج. عاد نكمل. هنا KM2 هنا KM1.
دابا مزيان ملي نجي نابوي على اس 1 هاد لا بوبينه تيكسيتا تسد لي هاد الكونتاكت هاد الكونتاكتور تيكسيتا ديماري اون ديريكت غنجي ندير لاري غنابوي على اس 2 الكونتاكت لاليمونطاسيون ديزا لا بوبين ديال كا ام 2 غتيكسيتي يعني تسد هاد الكونتاكتور غتيكسيتا دونك لو موتور اي اون ديماراج في لو سونس انفيرس دابا بقى لنا كيفاش غادي نديرو نخدمو هاد لي دو يعني في لي دو كا le moteur il démarre en étoile après une temporisation il démarre en triangle هنا غنزيدو ان كونتاكتور واحد اخر اوكسيليير هو اللي غادي يدير لنا لا temporisation ما بين ايطوال و triangle غنزيدو هنا ملي لو كونتاكت ملي لو موتور غادي يديماري في لو سونس ديريكت هاد لو كونتاكت غنزيد واحد كونتاكت واحد اخر هنا كا ام 1 هنا غادي اكسيتي واحد لا بوبين ديال كا واحد داكوغ هاد كا واحد هو اللي غادي يدير ليا يعني طومبوريزاسيون ما بين ديماراج ايطوال و تريونغل هنا نورمالمون فيرمي وهنا نورمالمون اوفير ديال كا واحد هنا غنعرف شنو هما لي بوبين اللي غادي نحط انطلاقا من شيما دو بويسونس هنا نورمالمون فيرمي دونك غيكون هنا ايطوال عاد من بعد واحد لو طومبوريزاسيون تحل هذيك تسد هذيك دونك ايطوال تريونغل ايطوال تريونغل دونك شكون اللي غادي يدير لنا ايطوال هو كا ام 3 دونك نحط هنا كا ام 3 وهنا كا ام 4 ندير هنا ايطوال هنا تريونغل بقى لنا دابا كيف ما شفنا في الحلقه اللي فاتت الفورمياج ما بين هاد لي دو كونتاكت هنا كا ام 3 وهنا كا ام 4 هذا بالنسبه لو سونس ديريكت غنعاودو نابوي على اس 1 ليمونطاسيون دايزا لا بوبين ديال كا ام 1 تيكسيتا لو كونتاكت غيتسد معاه داكوغ هو لو موتور راه في لو سونس ديريكت ملي غتسد هاد لو كونتاكت لاليمونطاسيون دايزا لا بوبين ديال كا واحد هاد لو كونتاكتور راه تيحسب من بعد اون طومبوريزاسيون شنو وقع هنا راه ليمونطاسيون راه دايزا كا ام 3 كا ام 3 راه اكسيت هاد الكونتاكتور راه مسدود دونك راه لو موتور ديماري اون ايطوال غادوز اون طومبوريزاسيون ديال 3 سكوند باغ اكزومبل هاد لو كونتاكت غيتحل وهاد لو كونتاكت غيتسد دونك لو موتور راه مديماري اون شنو اون تريونغل دونك كا ام 4 راه اكسيت دونك راه لو موتور خدام اون ايطوال من بعد اون تريونغل هذا بالنسبه للسونس ديال بقى لنا لو سونس انفيرس نفس الطريقه اللي درنا غنزيدو هاد لو بحال هاد لو كونتاكت اللي زدنا في لو سونس ديريكت غنزيدو ان كونتاكت واحد اخر نورمالمون اوفير ديال كا ام غنزيدو هنا باش ملي نجي نابوي على اس 2 هاد لو كونتاكت غيتسد وغيتسد معاه هاد لو كونتاكت هذا دونك غنزيدو هنا كونتاكت واحد اخر ديال كا ام 2 نعاودو دابا بالنسبه لو سونس انفيرس ملي هنا لو سونس انفيرس sens inverse هنا le sens direct d'accord نعاودو ملي نجي نابوي على اس 1 لا بوبين ديال كا ام اكسيتات ديال الكونتاكت مع هذا دونك لو موتور راه مديماري لو سونس ديريكت هاد لو كونتاكت غيتسد مع هذا شنو غيوقع كا واحد راه خدام تيحسب ديزا لاليمونطاسيون ديريكت لشنو كا ام 3 كا ام 3 راه خدام اون موتور اون ايطوال غادوز اون طومبوريزاسيون هاد لو كونتاكت غيتحل هاد لو كونتاكت غيتسد دونك لو موتور غيخدم اون ايطوال من بعد اون طومبوريزاسيون غيخدم اون تريونغل ومن بعد ندير لاري دابا نشوفو بالنسبه لو سونس انفيرس ملي ندير لاري لو موتور وقف غنجي نابوي على اس 2 ملي نابوي على اس 2 لاليمونطاسيون واصله لا بوبين ديال كا ام 2 دونك كا ام 2 غيتسد هاد لو كونتاكت مع هاد لو كونتاكت مع هاد لا غادي تيكسيتا فلوس دونك لو موتور يخدم في لو سونس انفيرس ونفس الطريقه اللي قلنا في الاول هذا الى هاد لو كونتاكت تسد
l'alimentation دايزه ديريكتومون شنو الكا ام 3 داكور. دونك لو موتور راه خدام اون droit من بعد اون تمبوريزاسيون هاد لو كونتاكت غيتحل. علاش غيتحل؟ حيت هذا اللي غيدير لي هاد الخدمه هادي، حيت لاليمونطاسيون راه ديزيري. دابا تيحسب غدوز اون تمبوريزاسيون ديال 3 سكوند باغ اكزومبل، هاد لو كونتاكت ما يبقاش مسدود غيتحل وغيتسد هاد لو كونتاكت. دونك لو موتور ما يبقاش خدام اون droit وغيخدم اون تريونغل. هذا كتلخيص وشرح لي démarrage des moteurs asynchrone, démarrage étoile triangle de sens de marche. نتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو هذا. نتلاقاو في فيديوهات جداد وفي لي تيب دو ديماراج